Yo لايت، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كنتواجدوا في ال centrum ديال ميلان. غادي نوريكم في هذا الفيديو هذا اسعار ديال اللباس ولا ديال الحوايج في ميلان، وغادي نقارنوهم مع المانيا، شوفوا واش رخيص ولا غالي. So بقاو معايا. لايت، جينا دابا ال Primark، ندخلوا له ونشوفوا شنو فيه، الاثمنه ديال الحوايج ديالهم. By the way، عرفتي فيه شحال؟ فيه ستة ديال الطبقات. المهم غادي ندخلو دابا، بقاو معايا. المهم دخلنا لقينا هاد الحطه هادي ديال الصيف، هذا داير ب 10 اورو، هذا داير 8 اورو هاد الشورتات، وهنايا الشورتات دايرين 8 18 اورو، sorry. هما كيفاش دايرين، هادو زوين. كاين عاوتاني لتحت تما، كاين عاوتاني هاد الشورت هذا ديال الصيف 18 اورو. هاد التيشيرت تا هو زوين، شوف كي داير، صراحة زوين، mais ما عرفتش الثمن ديالو. 10 اورو، زوين. هاد الكاسكيطة 9 اورو. كاين هادو ب4.5، زعما اللي ما بغاش يلبس هادو simple كتلبسهم، فهمتي. هاد القميص هادي تا هي زوينة، دايرة ب 18 اورو، وهاد التيشيرتات 3 اورو. والله تعالى ما بغاش يلبس، 3 اورو فيهم اللوانات. كاين عاوتاني هادو ب 14 اورو، فيهم هاد الزواق هادو، كاين هاد اللون هذا، هاد البيض حتى هو. هاد السروال تا هو داير 18 تقريبا، بحال اللي لابس تقريبا. هذا تا هو 18. شوف هاد الحطه زوينه. دابا هذا شحال؟ هذا 18، هذا ما فيهاش. وهاد القميص هادي تا هي زوينه، هذا 16، هذا 25. جينا هاد ال markt تا هو معروف، هاد ال markt هذا تا هو معروف، تيبيع الحوايج. لقينا مثلا هاد التيشيرتات هادو دايرين ب 10 اورو، القوامج هادو دايرين ب 20 اورو. كاين عاوتاني هنا تيشيرتات 8 اورو، وهاد الجينز هادو دايرين ليهم ناقص 50%، معرفتش الثمن ديالهم. بلاتي، بحال دابا هذا داير 40 اورو، غتنقص منه 20 50%، يعني يولي ب 20 اورو. هاد القبيات عاوتاني تا هما دايرين لهم ناقص 50%. شوفوا كي دايرين، بلاتي نمشي. كاين هاد البيضة هادي عجباتني، لا ما ها هي من القدام، صراحة زوين، ما بيهاش. شحال الثمن ديالها؟ دايرة ب 20 اورو، يعني ناقص 50% هي 10 اورو. دابا هاد القبيات هادو ب 10 اورو. عاوتاني هاد التيشيرتات هادو دايرين جوج ب 30 اورو، مزيان. ها هما كيفاش دايرين، كاينين اللوان هنا ديالهم. شوفوا عاوتاني هاد الكيطمات هادو ناقص 50%، دايرين ب 16 اورو. صراحة دايرين des promotions واعرين. عاوتاني هادو دايرين بحال style ديال Nike، mais هما simple، دايرين 36 اورو، عاوتاني ناقص 50%. الجاكيطات عاوتاني كذلك، ال doudoune دايرين شحال؟ 50، ناقص 50% عاوتاني. الشورطات كذلك جوج ب 26 اورو. هما كيفاش دايرين. كاينين هنا عاوتاني اللوان، كاين هنا هاد اللون هذا، ال gris، الازرق. شوفوا هاد الصوفيطمات هادو دايرين 6 اورو، nice nice. هاد الصوفيطمات هما ب 6 اورو. كاين هنا البيض ديالهم وقيلا، هادي البيض ديالهم. وهنا في الحمار، هنا في المهم كاينين اللوان هنا. هاد الصيف عاوتاني هادو دايرين ب 9 اورو وجوج 13 اورو. عاوتاني هادو تا هما 8 اورو ناقص 50% عاوتاني. هما كيفاش دايرين. صراحة كاين رخا هنا. هذا داير 29 اورو. هذا الفوق ديالو تا هو كاين هاد اللون عاوتاني. هادو القوامج شحال؟ جوج ب 40 اورو. وهادو les modèles اللي كاينين. شوف هاد التيشيرتات هادو ثلاثة 26 اورو. Mais هادو simple. كاينين فيهم عاوتاني الالوان هنا، حتى الالوان فيها. هما شحال الثمن ديال جميع الالوان كاينين. بالنسبة للبنات، المهم انا راه ما تنفهمش في هادشي ديال البنات، ولكن لقيت هادو جوج ب 10 اورو. كاينين فيهم حتى هما الالوان. هادي دايرة 8 اورو، جوج ب 10 اورو. عاوتاني هنايا هادو شنو هادو؟ كولون ولا كاتمان، جوج ب 16 اورو. ما فيهم غير لا هما اللون ديالهم صحابني ما فيهمش اللون. وهنا حتى هادو سراول ديال الكاتمات، جوج ب 26 اورو، فيهم اللوان. البنات دايرين لهم ال promotion ديال التيشيرتات 3 ب 20 اورو، وفيهم اللوان هنايا. بالنسبة لهاد السراول هادو دايرين لهم ب 20 اورو، حتى هما فيهم اللوان. عاوتاني هادو دايرين لهم 16 اورو، فيهم الالوان والاشكال. من تحت عاوتاني الابيض والكحل. عاوتاني هنا دايرين جوج ب 20 اورو. صراحة هاد المحل vraiment صدمني. شوف هنا 6 اورو. المهم هادشي كامل ديال البنات هنايا. الله دخلنا دابا لل Foot Locker، نشوف السبرديلات. شوفوا هنا داير شي ثمن خيالي، ترى الرخانات شوية هو داير الثمن دابا ديالهم الحقيقي، وهذا من بعد ال discount. شوف هنايا TN كي دايرة ب 159 اورو. هذه ال basique 150 اورو. شوفوا هذا ثاني هذه كي دايرة، ترى ما يمكنش. شوفوا هذه الثمن ديال عاوتاني ديال اديداس 119. شوف هاد الزرقاء كي دايرة. Converse 60 اورو، العادية 54 و 55 اورو. شوف هاد الغزير، واو. شوف عاوتاني هادو ما يمكنش، ترى مستيلي. غادي دايرين لها 107 اورو دابا تاع promotion هادي. شوف عاوتاني هادو اللي هنا، لا هادو بزاف، هادي ديال جداد. هادي 83 اورو.